يا لبنان دخل ترابك. الدارج كلنا على الوطن. كل أسبوع معنا فريقين بقيادة شخصية معروفة، معنا قوة ضاربة. انتو خسروا وطلعوا كلكم لعنا. كل فريق رح يروح يمضي نهار كامل بدار المنطقة المنافسة ويتعرف عليها. بكتب اسمك يا بلادي. عم يرجعوا يلتقوا عنا باستوديو ويتنافسوا على معرفة لبنان. اجتنا رشوة، ما في فرق مين بيربح الليلة، من خلال تحديات كلنا للوطن. كلنا للوطن، الجمعة 9:30 المساء على الجديد.